بسم الله. ان شاء الله اليوم غنبداو في دروس السنه الثانيه بكالوريا شعبة العلوم الاقتصاديه، وبالضبط ماده ليكونومي جينيرال وغنبداو باول درس في هاد السنه اللي هو لو مارشي. قبل ما نبداو اول حاجه خصنا نعرفوها هو ان هاد السنه غادي يكون عندنا 4 بارتي انتريسونت اللي هما لا بروميير بارتي لي كونسيبت ايكونوميك دو باز اللي حنا غنبداو نتكلموا ان شاء الله، اللي غيكونوا فيها ثلاثه ديال لي بارتي مهمين اللي هما لو مارشي لو سيركوي ايكونوميك و لي زاغريغ. من بعد غادي ندوزو لا دوزيام بارتي اللي هي لانترفونسيون دو ليتا. Après, غادي ندوزو la troisième partie qui concerne les échanges extérieurs. Et finalement, غتكون عندنا la quatrième partie اللي هي بكل بساطة développement et perspective de l'évolution économique bien sûr. الوغ بالنسبه لينا اول حاجه غنبداو بها لا ديفينيسيون ديال المارشي. غنساو دابا الدرس وخصنا نفهم واحد الحاجه بسيطه. ليكونومي غالبيه الناس يعتقدوا بان ماده الحفظ، ولكن هي في الاصل ماده ديال الفهم اكثر ما هي حفظ، بل ماده هي الاكثر واقعيه من بين المواد اللي يمكن انكم تدرسوها لانها مرتبطه بالواقع. وكاين كل ما تقرا في ليكونومي يمكن تشوف التطبيقات ديالو مباشره. نبداو بابسط حاجه تنديروها، فاي شخص مثلا تيمشي للسوق باش يتقدا واحد الحاجه، فهاد المساله بسيطه تخلينا نعرفوا لا ديفينيسيون الاولى بلا ما ندخلوا في بزاف ديال لي ديتاي. فانت بطبيعه الحال تيكون عندك واحد الطلب، طلب لاش لواحد لوبجي. دونك هنا عندك اون دوموند كي كونسيرن ان سيغتان اوبجي. مثلا بغيتي تشري واحد النوع ديال الخضر، فعندك الطلب هو انك بغيتي تشري داك النوع ديال الخضر، والوبجي هو النوع ديال الخضر. من بعد هاد الطلب غيكون عند واحد الشخص هو اللي عنده هاد العرض، دونك اللي تيجاوب على الطلب ديالك. اذا هنا تتولي عندنا لوفر. اذا انت عندك اون دوموند، وداك من الحانوت اللي مشيتي تقديتي من عنده فعنده اون اوفر كي كونسيرن داك لوبجي اللي انت باغي تشريه. ملي تتفقوا فبطبيعه الحال تتفقوا على ان بري باش يدوز بيناتكم داك ليشونج. فهذا هو المعنى بسيط ديال لو مارشي. غير هو اون جينيرال تيخصنا نميزو ما بين جوج ديال الانواع ديال لي مارشي اللي هما، ولا ماشي جوج ديال الانواع، جوج ديال المفاهيم ديال لي مارشي دو سونس. كاين لو سونس كونكري وكاين لو سونس ابستري. فبطبيعه الحال لو مارشي بكل بساطه organise toutes les échanges entre les offreurs et les demandeurs. اذا هذا بصفه عامه. اذا الا بدنا ناخذوا كاع هذوك التبادلات اللي تتكون ما بين الناس اللي عندهم لا دوموند والناس اللي عندهم لوفر، يعني اللي عندهم الطلب واللي عندهم العرض، فتيدوز بيناتهم هذاك داك ليشونج بواحد الطريقه معينه. فهذاك الشيء تنسميو حنا ان مارشي، داك الشيء اللي تينظم هذوك لي دوني. غير هو بين لو سونس كونكري ولو سونس ابستري تيتزاد واحد المفهوم بسيط اللي هو لو ليو ou bien le contact physique. الا كان عندنا غيلمون ان ليو فين تيتلاقى داك الشخص اللي عنده لا دوموند مع الشخص اللي عنده لوف. مثلا انت فاش تبي تقدا داك البرودوي اللي هضرنا في المثال الاول، فبطبيعه الحال تمشي للسوق. اذا كاين ان ليو، اذا هنا تنهضروا على اسونس كونكري. ولا في الحاله الثانيه فاش تشري من ان سيت اون لين، مثلا فاش تشري من علي بابا ولا من جوميا، فانت في هذه الحاله ما كاينش واحد لو ليو فين تيكون لو كونتاكت فيزيك بينك انت كدوموندور وبين الشخص اللي تيبيع لك كاوفرور. اذا هنا تنهضروا على ان سونس ابستري، ولكن مع ذلك فتمت عمليه شراء وتم الاتفاق على ثمن وتم اداء ثمن، ولكن ما كانش ان ليو. دونك هنا تنهضروا على ان سونس ابستري ديال لو مارشي. اذا هاد لي زيشونج كلهم تيدوزو باش بان بري واحد لا كونتيتي. اذا بصفه عامه لو سونس كونكري سي ان اندروا. Et là, عرفنا le marché le sens concret, c'est un endroit de rencontre entre l'offre et la demande pour échanger un produit contre un prix. Ou bien le sens abstrait, donc pas de rencontre physique entre l'offreur et les demandeurs, mais il y a une structure à respecter, quoi que ce soit l'échange. ندوزو دابا لي كومبوزون ديال المارشي. فاش عطينا المثال الاول فكان واضح بان عندنا 4 ديال لي كومبوزون تاع المارشي. لي زاكتور اللي هما شكون؟ الناس اللي تيتكلفوا بلوفر، الناس اللي تيتكلفوا بلا دوموند. اذا الشخص اللي بغى يشري البرودوي والشخص اللي بغى يعطي البرودوي. الكومبوزون الثالث هو البرودوي نفسه، وبطبيعه الحال الكومبوزون الرابع هو الثمن اللي تم الاتفاق عليه. اذا ما يمكنش نتخيلوا ان مارشي وما فيهش هاد لي 4 كومبوزون
او احيانا تتلقى لي زاكتور داخل فيهم لي زوفرور مع لي دوموندور. اذا هادو هما لي كومبوزون دو مارشي، واللي كل واحد فيهم تيتميز بمجموعه المميزات. نبداو باول نوع ديال لي كا اللي هو لوفر. اول كومبوزون لوفر، اول حاجه دونك هي لا كونتيتي مونيتير اللي غتكون عند الشخص اللي هو بغى ياخد داك لو برودوي. ثاني حاجه شكون اللي تيقوم بلوفر؟ بطبيعه الحال تيقوم بها لي فوندور. ثاني حاجه تيكونوا الناس اللي بغاو يعطيو لو فور دو ترافاي، مثلا بروديكتور دي بيان سيرفيس، اوفر دي كابيتو. حيت هنا خصنا نعرفوا بان كاينين بزاف الانواع ديال لي مارشي، غنذكروا الاربعه الاساسيين اللي هما لي مارشي دو بيان سيرفيس، كاين المارشي دو ترافاي، مارشي دي كابيتو، مارشي دي شونج. خصنا نكونوا عارفين كل مارشي في هادو المميزات ديالو، وهذا هو اللي غيكون عندنا ان شاء الله في الفيديو الثاني. ثاني حاجه خصني نعرف بان لوفر باش ما تطلع مع الثمن. مثلا واحد الشركه تخرج بزاف لي برودوي، واحد البرودوي تتربح فيه بزاف، تعطيها واحد البري كبير، فهي بطبيعه الحال غتمشي نحو انها تنتج اكثر من داك البرودوي اللي تتربح فيه اكثر. اذا لوفر مع البري فونكسيون كرواسونس، البري تيطلع لوفر. ندوزو لا دوموند. لا دوموند هو داك الثمن اللي غيعطي هذاك لاشتور باش ياخد داك لو سيرفيس، او لا باش ياخد داك لو بيان. شكون اللي تيقوم بهاد العمليه؟ لي زاشتور. اذا في هذه الحاله تيكون عندنا اش؟ دوموند دو كوا؟ دو بيان اي سيرفيس، او بيان دوموند دي كابيتو، على حساب النوع ديال الاشكال اللي قلنا قبل. وهي فونكسيون اللي هي ديكروسونس دو بري، بمعنى باش ما طلع البري تنزل شويه لا دوموند. هادي تنهضروا على هاد القاعده. بحالاش مثلا انت تشري واحد، مشيتي بتشري واحد البرودوي، ملي تمشي تشري داك البرودوي لاحظتي مثلا واحد البرودوي كان تيدير مثلا 100 درهم، واحد النهار جاو ما يديروا بروموسيون 50 درهم، فاش وقع هنا في البري؟ طاح. ممكن انت كنتي غادي بتشري برودوي ب 100 درهم، فافي هنا غتشري من داك البرودوي جوج ولا ثلاثه ولا اربعه. دونك اش درت لا دوموند؟ طلعت، يعني انت شريتي ثلاثه من هذاك البرودوي ولا جوج من داك البرودوي حيت الثمن نزل. دونك هنا اش واقع؟ عكس لوفر، باش ما تربحوا اكثر باش ما تنبيعوا اكثر. هنا لا، هنا بالنسبه لا دوموند بطبيعه الحال فيها العكس، باش ما انا الثمن تيطلع، باش ما انا ما تنقدرش نشري بزاف. دونك اوتوماتيكمون تتكون فونكسيون دي كروسونس، الثمن تيطيح تنشريو اكثر، الثمن تيطلع تنشريو قل. اذا هذا من جهه بالنسبه لا دوموند. اذا نجيو دابا لو بري. اذا لو بري هو قيمة ديال التعامل. Donc le prix c'est la quantité de quoi? D'unité monétaire que l'on doit donner ou que l'on peut recevoir, que l'on doit donner pour le demandeur, qu'on peut recevoir pour l'offreur. يعني داك اللي تيدير يعني la demande هو اللي تيعطي الثمن، وداك اللي تياخد la demande c'est-à-dire داك اللي تيعطي l'offre هو اللي تيستقبل الثمن pour l'échange d'un bien ou un service. إذا حاجه مهمه كيف ما شرحنا قبيله في المثال لا دوموند، ف لو سيستيم دي بري جو ان رول ديتيرمينون دون لي ديسيزيون دي زاجون ايكونوميك. لي زاجون ايكونوميك تنعرفوا لي ميناج اللي هما الناس العامه، عندنا كذلك لي زادمينستراسيون، عندنا لي زونتربريز، كاينين بزاف لي زاجونس فينانسيير. دونك كاينين بزاف ديال لي كا لي زاجونس دو كومون بو دير دو donc les agences d'assurance ainsi de suite. Donc il y a بزاف les agents économiques اللي كنهضروا عليهم، لي بونك. دونك هادو كلهم دي زاجون ايكونوميك. الوغ بالنسبه لينا هاد لو سيستيم دو بري فاش تيحدد لينا؟ تيعطينا لانفورماسيون، فالثمن ديال واحد المنتوج تيعطينا معلومه حول المنتوج، واش حول الجوده ديالو، حول لا غارتي ديالو، الندره ديالو، حول الاهميه ديالو. كذلك محفز، يعني ممكن انه الثمن نزل يخلينا نشريو اكثر، او الثمن طلع كاين اللي غيحفزو انه يشري باش تعتبر الناس اللي هما مميزين. تيعطينا القدره على لا كورديناسيون اللي هو التنسيق ما بين الناس اللي عندهم الطلب مع الناس اللي عندهم العرض. لا راسيوناليتي تخلينا نكونوا احيانا واقعيين، نرجعوا نعرفوا بان هذا البرودوي ما كاينش نشريوه لان ما عندناش الثمن ديالو. ثم ليكيليبر تيفرض مجموعه ديال التوازنات في السيستيم ايكونوميك دونك دي مانيير جينيرال. اذا هذا لو بري اللي هضرنا عليه كاينه لا لوا ديال لوفر لا دوموند. كاين لا لوا ديال لوفر لا دوموند، دونك هضرنا عليها قبيله، هضرنا قبيله على لوفر وهضرنا على لا دوموند. دابا
باش ما كانت لا لوا د لوفر لا دوموند، باش ما كانت لوفر كبيره على لا دوموند، يعني الناس اللي عندهم العرض كتير والناس اللي بغا يشريو قلال، فبطبيعه الحال الثمن ما تيكونش كبير، دونك تيكون الثمن قليل. نجيو للعكس، بدات تكون لا دوموند كبر من لوفر، ردوا البال، هضرت على لوفر بوحدها فونكسيون كروسونت دو بري فونكسيون، دونك لا دوموند فونكسيون دي كروسون دو بري، هذه حاجه هضرنا عليها قبيله كملناها. دابا تنهضر على المقارنه ما بين لوفر لا دوموند. قبيله كانت مقارنه ما بين لوفر لو بري، وكانت مقارنه ما بين لا دوموند لو بري، دابا تنهضروا على مقارنه ما بين لوفر لا دوموند. الا كانت لوفر كبر من لا دوموند، يعني كان العرض كبر من الطلب، فبطبيعه الحال الثمن تينزل، لان هذوك لي برودوي يمكن يخسروا، يمكن يوقع لهم بزاف د الحوايج، دونك اوتوماتيكمون الثمن في هذه الحاله تيهبط. او لا الا كانت لا دوموند كثيره على اللوفر بطبيعه الحال في لوكا فاش يكون احتكار او هذا، دونك في هذه الحالات يمكن ان الثمن يطلع. الوغ لا ريغل ديال لوفر مع لا دوموند ماشي ديما ريسبكتي، دونك تكون ما تتحترمش احيانا. بعض المرات تتدخل الدوله وتتفرض بان الثمن خصو يبقى في هذه القيمه، يا اما ما يطلعش على هذه القيمه، يا اما ما ينزلش على هذا الثمن. لا سيمتري دو لانفورماسيون، واش نقصدو بها؟ هو بعض المرات الناس فاش تنقصو الثمن تاع شي برودوي، البرودوي كان تيدير 120 درهم، واحد الوقيته ولا تيدير 60 او 70 درهم، فهما تيفهموها بانه راه هذا البري طاح كومون بو دير، طاحت الجوده ديالو، او فيه شي مشكل، او كاين شي مشكل في التصدير يعني ديالو. دونك هذا من جهه، او انه مثلا كاين شي عامل اللي خلى الناس تينزلوا الثمن، مثلا يمكن يكون مقاطعه كيوقع مؤخرا، دونك كاين بزاف د الحوايج، دونك هذا تيدخل كله في لا سيمتري د لانفورماسيون. كاين لي في دو فيبلا، لي في دو فيبلا هو كاين الناس اللي عزيز عليهم واخا طلع الثمن ما عندهمش مشكل، تيبغيو يشريو باش يتميزوا على ناس اخرين. اذا واخا طلع الثمن، فبطبيعه الحال هذوك الناس تيبقى تيشريو هذاك البرودوي، وتيبقاو تيشريو بواحد الكميه اللي هي كبيره، اعتقد بانهم دونك بانه راه غيميزهم. هذا تيتسمى لي فيد فيبلا. هاد كاين لي فيد جيفن، فاش تيكون مثلا بعد ما تجيو بيان جيفن، دونك لي فيد جيفن، دونك فاش يكون عندنا واحد البرودوي اللي مثلا اساسي، الخبز مثلا، دونك واخا يطلع الثمن يهبط، فهو غيبقى تيستهلك ديما بواحد الشكل اللي هو كبير. اذا هكا تنوليو عارفين مجموعه ديال المعلومات ديال لي بري. اذا تيخصنا دي ميزور احيانا باش نفهموا اش تيوقع فاش يتبدل البري، وهنا تنهضروا على ليستيسيتي. هاد لي ميزور يسمحوا لينا باش نعرفوا مجموعه ديال المعلومات على اش وقع ملي يتبدل الثمن. مثلا عندنا واحد منتوج كان تيدير مثلا 100 درهم، وكانت مثلا لا دوموند ديالو في الاول كانت شراتو 1000 ديال الناس. عندنا حنا نزلو الثمن د المنتوج مثلا ل 80 درهم، يعني كان في الاول ب 100 درهم نزلناه ل 80 درهم. من بعد ملي نزلناه ل 80 درهم لاحظنا بانه شراو 3000 ديال الناس. اذا اش وقع فاش نزلنا داك الثمن من 100 ل 80 درهم، فلا دوموند تاثرات بطبيعه الحال وطلعات مناش من 1000 ل 3000. اذا هذا الشيء اللي قلنا، دونك هذا التغيير تيخصنا دي زوبيراسيون ماتيماتيك اللي غيسمحوا لينا باش نحسبوا هذا لو شونجمون. اذا هنايا تنهضروا اش وقع في التفاعل ديال الناس، باش درجه التفاعل ديال الناس باش انهم تفاعلوا مع داك التغيير ديال الثمن. بمعنى اخر، مدى التاثير ديال الثمن على لا دوموند، او لا على احيانا لوفر، ولا على اي غروندور اخرى. اذا الا بغينا نهضروا على ليلاستيسيتي فهي تكون مرتبطه بليزيور غروندور. اذا l'élasticité بكل بساطه سي le degré de réaction de la demande ou bien de l'offre lorsque le prix varie. فاش يتغير الثمن اشنا يوقع بالنسبه للناس. اذا بالنسبه لنا هنا غنعطي لا ديفينيسيون ديال l'élasticité. انا غنستعمل لو سامبل جي اللي غنقصد به احيانا يمكن نعوضوا جي، يا اما غتعوض ب او يا اما غتعوض ب دي او، c'est-à-dire في لو كا ديال لوفر دي في لو كا ديال لا دوموند. الوغ الفارياسيون بكل بساطه، اذا نرجعوا للمثال اللي قلنا سابقا، قلنا بان عندي كان عندي واحد البرودوي تيدير 100 درهم، هذا هو البري الاول، نزلناه ل 80 درهم. اذا هنا ملي غنزل بي 1 غنحط 100 درهم، جو ميكسكوز، دونك بي 1 غنحط فيها 80 درهم البري جديد اللي درنا، و بي 0 غادي يكون عندنا القيمه الاساسيه اللي هي بطبيعه الحال 100 درهم، وغنقسم كل شيء على 100 درهم. بمعنى هنا لا فارياسيون بحال تنحسبوا اون فارياسيون، لا فارياسيون ديما القيمه الجديده على القيمه ناقص القيمه
القديمة كل شيء مقسوم على القيمة القديمة. يعني هنا 80 ناقص 100 مقسومة على 100. إذا هنا بحال البخي نزل باش ب20%، في حين بأن لا دوموند مثلا في هاد لوكا اش وقع، كانت في الأساس في 1000 وطلعت ل 3000. يعني 3000 ناقص 1000 غنقسموها على 1000. دونك 3000 إلا نقصنا منها 1000 بتعطينا بطبيعة الحال كقيمة أساسية. دونك 3000 إلا نقصنا منها 1000 غتعطينا 2000، وإلا قسمناها بطبيعة الحال على 1000 فهنايا 3000 ناقص 1000 غتعطينا 2000، غنقسموها على 1000 غتعطينا بطبيعة الحال جوج. دونك 3000 دونك 2000 على 1000 بتعطينا بطبيعة الحال جوج في المية. إذا هذا كفرق. دونك إذا الفرق اللي وقع هنايا كقيمة أساسية أنا بتعطينا جوج كقيمة يعني 200%. تنهضرو على جوج دونك هنا 200%، وهنا كي قلنا شحال 20 ناقص 20%. إذا 200 إلا قسمنا على ناقص 20% دونك تعطينا قيمة ديال ليلاستيسيتي بصفة عامة اللي تيمكن تكون موجبة واللي تيمكن تكون سالبة في مجموعة ديال لي كا. إذا فهمنا هاد لوكا دونك لا فارياسيون ديال لوفر أو لا فارياسيون ديال لا دوموند، يعني تتحسب القيمة الجديدة ناقص القيمة القديمة تقسم على القيمة القديمة مقسومة على لا فارياسيون ديال البري هي اللي تتسمى ليلاستيسيتي. إذا ملي كنحسبوا ليلاستيسيتي فتيخصنا نشوفوا سواء كانت لوفر سواء كانت لا دوموند تنشوفوا لا فالور ابسولو. الا كانت لا فالور ابسولو supérieur ou égal à 1 ففي هاد لوكا تنهضر على انها غولاتيفمون الاستيك، يعني انه هاد انت نقول لا فالور ابسولو كبر من واحد، فهذا تيبين بانه راه داك تغيير الثمن اثر على لوفر او اثر على لا دوموند. فاش تلقاو بانه مثلا في الحاله كون كانت القيمه بين 0 و 1 لان هنا القيمه وصلت 6000، يعني غناخذوا 200% وغنقسموها على 20% وغتعطينا 10 في القيمات الالاستيسيتي كقيمه مطلقه دونك كبار من واحد. دونك هنا كانت الاستيك بواحد النسبه كبيره، يعني كان داك التغيير اثر بزاف. ولكن يكون مثلا كان عندنا القيمه الالاستيسيتي خرجت بين 0 و 1، يعني مثلا داك الثمن فاش بدلناه كان عندنا 1000 ديال الناس وهو يطلع العدد فقط 1100، فهنا تتكون فيبلومون الاستيك. يعني هنا مثلا كون درنا مثلا كانت 1100 لاش طلع العدد ديال الناس اللي داروا لا دوموند، فهنايا غتولي 100 مقسومة على 1000 بتعطينا 10% مقسومة على 20% اللي بتعطينا 10 على 20 كقيمة مطلقة واحد. دونك 10 على 20 يعني نورمالمون ناقص 10 على 20 اللي هي ناقص 1 على جوج كقيمة مطلقة تعطينا 1 على جوج. فهاد لوكا غنقول بأنها فيبلومون إلاستيك، يعني كان واحد التغيير ولكن قليل ما كانش مؤثر بزاف هذاك الثمن. وكاين الحالات الأخيرة هو أنه بدلنا الثمن ولكن لا دوموند ما وقع فيها والو، اذا ما كانش اي تاثير على هاد لوكا. التاثير بطبيعه الحال يمكن يكون في لو سونس بوزيتيف او بيان في لو سونس نيجاتيف. اذا هنايا كنقولوا بانه انيلاستيك او بيان ريجيد. اذا هكا تنكونوا كملنا لا بروميير بارتي، ان شاء الله غندوزو لا دوزيام بارتي وغنخدموا دوطر اكزرسيس. Alors je vous remercie pour votre intérêt. Un deuxième chapitre, Inch'Allah.